فريد فريد. فريد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا الكوان الزملاء. النهار تاع اليوم راه يقعد طول حياة في التاريخ، ما راهيش سهل عليا وما راهيش سهل عليكم ان شاء الله. انا واش نتمنى لكم ان شاء الله النجاح والتوفيق. كما خلاونا الاولين هكذا الله يبارك، الكراسة هما اللي ولينا هكذا، وحنا ان شاء الله نخلوها لكم امانه كما خلاها لي بابا الله يرحمه امانه في الستينات في السبعينات. الشركة هذه دارت فيها الخير بزاف وما ننساش خيرها وما نقدرش نرجع خيرها، وما كان اي انسان يقدر يرجع خير الشركة هذه. نتمنى لكم ان شاء الله النجاح والتوفيق، وراهي امانه في يدكم ان شاء الله. اللي الله يسمح لنا، اللي غلط معنا ولا داخله في الشركة راه مسامح، parce que داخله كاع في القوانين تاع الخدمة. وبارك الله فيكم على الحضور هذا، والسلام عليكم. هاي نبيل، اعطينا كلمة نبيل. نبيل هاي هذا. ما حبوش يبدوا.